هي الشركات الاكثر ربحا. دايما يا جماعه الاكثر ربحا اللي هي ايه؟ تكسب اكتر، ربح اكبر، والمصروفات اقل. شوف كده الفرق معايا مثلا. الفرق هنا قد ايه؟ ده 1 2 3 4. الفرق 4. طب هنا فرق 2. الفرق هنا 3. الفرق هنا كام؟ 1 2 3 4 5 6 تقريبا، او 6. خلاص ده اكبر حاجه. يبقى الشركه الرابعه دي يا جماعه اكثر ربحا، رغم ان هي ايه؟ مكسبها اقل من حاجات كتير اكتر من الكل، ولكنها اكثر ربحا. ليه؟ مصروفاتها اقل. الفرق بين المصروفات والربح كميه ايه؟ كبيره جدا. تمام كده؟ اختار الشركه الايه؟ الرابعه. سيارتان تسيران عكس الاتجاه من نفس النقطة، الأولى بسرعة س والثانية بسرعة ص. ما العلاقة التي تمثل المسافة بينهما يا جماعة بعد ساعة؟ تمام كده؟ بعد ساعة يا جماعة المسافة نحسبها المسافة ازاي؟ المسافة بتساوي السرعة في الزمن. طب السرعة الأولى س ضرب الزمن اللي هو كام؟ 1 ساعة، يعني هتساوي س. والثانية ص ضرب 1 برضه بتساوي ايه؟ ص. طب في اتجاهين يا جماعة مختلفين، أعمل ايه؟ أقول له س زائد ص. س زائد ص، ده اللي هي تمثل المسافة بينهم. تمام كده؟ دي مشت كده ودي مشت كده، أجمع دي وأجمع دي. سيارتان تسيران بمسافة 420 كيلومتر، أو سيران معرفش إيه سيران دي، من المدينة ألف إلى المدينة باء. الأولى بسرعة 90 والثانية بسرعة 120. كم فرق زمن الوصول بينهم بالدقائق يا شباب؟ نعمل إيه؟ عايز مني الفرق الزمن، أجيب زمن ده وأجيب زمن ده وأطرحهم من بعض. طب أجيب الزمن إزاي؟ الزمن بيساوي المسافة، عندك القانون ده أهو. هنا المسافة يا جماعة، هنا الزمن، هنا السرعة. محتاج أجيب الزمن صح، أقسم المسافة على سرعة. أهي يبقى 420 على 90 طرح 420 برضه على كام؟ على 120. اختصر يا جماعة يلا. طبعا طير صفر مع صفر وصفر مع صفر. اقسم على 3 وعلى 3 وعلى 3 وعلى 3. أصبح قد إيه كام؟ 14 على 3 ناقص هنا كام يا جماعة؟ 14 برضه على 4. ضرب تبادلي يا جماعة يلا، ضرب تبادلي. أصبح 3 في 4 ب 12 صح؟ 4 في 14 ب 56. 3 في 14 ب 42 يا جماعة يلا. الفرق بينهم يساوي كام؟ 6 ناقص 4 ناقص 2 4، و 5 ناقص 4 بواحد على كام؟ على 12. طبعا ده كله بالإيه يا شباب؟ بالساعة. هو عايز الحل بالدقائق. اضرب في 60. 60 اسمه 12 ب5 في 14 يا جماعة يدينا كام؟ 70. الحل عندك 70 دقيقة. 10 أعداد فردية متتالية تبدأ من 1، وإذا اختير عدد عشوائي إذا احتمال يكون إيه؟ عدد أولي. اكتبهم عشان ما تاخدش نفسك، اكتبهم يا جماعة يلا كده. أرقام فردية خلاف من 1 بنبدأ بالواحد. عدد الواحد بعده ممكن 3 5 7 9 11 13 لا 15 أنا آسف 17 19. عد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 فعلا. طب كم واحد فيهم أولي يا جماعة؟ كم عدد أولي؟ عدد الأولي يعني 3 أهو. 1 2 3 4 5 6 7. 7 من كم كله؟ من 10. طب كم في المية؟ اضرب في 10 فوق وتحت. أصبحت 70 على 100 يا جماعة، 70%. قارن بين 60 تربيع ولا 60 ضرب 36 ضرب زائد 60 ضرب 24 يا جماعة. طيب نحل دي. هنا عندك 60 مشتركة صح؟ موجود هنا وهنا فرق مشترك بره، يبقى لك ايه؟ 36 زائد 24 يعني هتساوي 60 برضه ضرب. اجمع دي مع دي هنا كام؟ 30 وعلى 20 50 و10 60 برضه. هي نفسها يا جماعة 60 تربيع اللي هي دي 60 تربيع يبقى متساويتان. يبقى ج مع نصف قطر الدايرة. لاحظ عندك دي يا شباب هي مرسومة ايه؟ دي زاوية قايمة صح؟ ده مثلث متساوي من فيثاغورس 6 8 إذا ده ب10 كله. نص قطر يبقى كام؟ يبقى 5. اختار 5. أوجد قيمة س. زاوية برضه نص قطرية أهي، زاوية نص قطرية مرسومة مش دايرة يا جماعة دي.
زاوية مرسومة في نص الدايرة يسموها زاوية نصف قطرية، كانت 90 درجة. ادي 90 ده طبعا ده تساوي ده، يبقى ده 45 وده 45 يا جماعة، اختار 45. ما عدد الأهداف التي أحرزها صالح وعمر وعلي؟ متلخبطش نفسك، ركز بس فين هم. هذا صالح أهو وعمر وعلي. هنجمع بس يا جماعة. طبعا دي الأول علي 12 مثلا، 12 زائد 11 أهو، زائد كمان 9. 9 و12 ب21. 21 يا جماعة و11 32. مجرد بس جمع وطرح يعني مش حاجة. قارن بين محيط الدايرة، محيط الدايرة طول نص قطرها 4. طيب يا جماعة القطر بيساوي إيه؟ المحيط بيساوي إيه؟ بيساوي القطر كله، قطر ضرب طه، نص قطرها 4 يبقى القطر كله ب8، يبقى 8 طه. يقول 8 طه يا جماعة، يعني 8 ضرب كام؟ 3.14، حوالي 25 وحاجة. ما تكملش حل عشان إيه؟ ما نحتاجش الباقي ده كله، ده شوية في الحل. طب محيط مستطيل يا جماعة عرضه 2، هذا مستطيل عرضه 2 وطوله 2 طه. المحيط بيساوي إيه؟ الطول زائد العرض في 2، يعني 2 طه زائد 2 واضرب كله في 2 يا جماعة، يعني 4 طه زائد 4. صح كده؟ 4 طب كام؟ 4 في 3 أقول 4 في 4 حتى كمان ب16 زائد 4 كمان ب20 صح؟ لكن دي 25. الأولى 25 بالتقريب يا جماعة، 11 ولا 20؟ يبقى الأولى أكبر، أختار إيه؟ ألف. محلش السؤال للآخر طالما تقدر تعمل مقارنة بدون إيه؟ ما تكمل، متضيعش وقتك يعني. قارن بين خمس في نص ولا عشرة في تلت يا جماعة. هات كومة دي وكومة دي، بسط في بسط، مكان في مكان، يبقى 1/10. طب وهنا يا جماعة عندك 1 على كام؟ 10 في 33. البسط للبسط اللي مقامه صغير هو الكبير، فدكر الأولى أكبر. ودي هنا أوجد مساحة الشكل المظلل يا جماعة دون. طيب الطول ده كله 10، دي بس 8، يبقى ده كمان 8، يبقى الباقي هنا 1 وهنا 1. المساحة بتساوي يا جماعة، طبعا عندك مثلثين اضرب في 2، نص القاعدة بواحد، ارتفاع ب5. ليه قلت في 2 يا جماعة الأول؟ إن هما مثلثين، نص القاعدة في ارتفاع، نص ما هنضرب مع بعض هيدينا 5 يا جماعة، الحل يساوي 5. مساحة مين؟ المثلثين يساوي 5 مع بعض. إذا كان لام وميم وعين أعداد طبيعية مختلفة مرتبة تصاعديا يا جماعة، لام في ميم في عين بيساوي 77. طب الرقم ده يا جماعة كام في كام؟ يديك 77 أصلا، ما في غير 11 في 7. طب إيه هي لام؟ يبقى 1، أو 1 في 7 في 11. عايز مني إيه؟ أوجد عين تربيع، يعني 11 في 11 121، ناقص لام ضرب معلش ضرب لام تربيع يا جماعة اللي هو 1 في 1 يعني بواحد، ناقص 49 هي 7 في 7 كده، يعني 121 ناقص 49 يا جماعة. 11 ناقص 9 2، بعد 1 ناقص 4 ب7 72 الحل. السؤال ده فيه أكتر من شكل، أرقام مختلفة تقريبا، لكن الفكرة واحدة يا جماعة، الفكرة عندي واحدة. هذا فكرة صورة تانية أهي، صورة منه برضه. واللي ميم في نون في لام 77، ميم ونون لام أعداد طبيعية برضه غير متساوية، ما أكبر كمان عدد لام يا جماعة. نفس الفكرة بالظبط، كام في كام ب77؟ 11 الكبيرة هنا يا جماعة، طبعا لما ضربت التصاعدي في 7 في 1، أكبر كمان لام 11، أختار 11. ما قيمة يا جماعة 1 زائد 2 زائد 3 دول؟ طبعا في قانون الجمع اللي عندك، تقول له إيه؟ نون في نون زائد 1 على 2. ده الحل بالقانون ده عادي. في قانون تاني بتاع التبعات، تمام كده. طب نون بكام يا جماعة؟ عددهم كله كام؟ عدد كله بيساوي 3000، يبقى 3000 ضرب 3001 مقسوم على 2 يا جماعة. ايه خلي اسمها بعدين، اضرب بس في بعض كده، حط 3 اصفار، وعندك 3 اصفار يا جماعة هما 3 ضرب 1 ب3، 3 ضرب صفرين نحطهم صفرين، 3 ضرب كام؟ ب9. اقسم كله على كام؟ على 2. 90 على 2 يا جماعة فيها 45. في الامتحان لو انت حليت دي 45 الوحيدة هيك 5 اختارها من غير ما اكمل حل، تمام كده عشان ايه السرعة بس في الحل. لكن انت ممكن تكمل هنا عادي. 45 يا جماعة عندك، ونحط الصفر كمان ده. 3 على 2 ما ينفعش، نحط الصفر طبعا. عندك 30 على 2 فيها كام؟ فيها 15. نحط صفر يا جماعة، ده برضه عندك فيها صفر ناقصة.
ماشي صح، هو ده الحل الصح. قارن بين محيط مربع طول ضلعه 3 ومحيط مثلث متطابق الأضلاع طول ضلعه كام؟ طول ضلعه 4. هات يا جماعة كده المربع الأول هذا مربع ضلعه 3، المحيط بيساوي كام؟ اضرب 3 في 4 ب 12. طب مثلث متساوي أضلاع طول ضلعه يا جماعة 4 مع 4 في 4 في 4 4 ضرب 4 4 ادينا كام في الآخر؟ برضه 12 يا جماعة. أختار المتساويتان. إذا كان عقرب الساعات 7، إذا كانت الساعة 7:30، ما الزاوية الصغرى بين عقربية يا جماعة الدقائق والساعات؟ الزاوية عندك بتساوي كام؟ لو أنت رسمت مثلا الصورة أهي، عندك الساعة هنا 1 أو 2 4 5 6 7، يهمني يا جماعة عندي الساعة 7 أهي والنص. القاعدة بتقول لك يا شباب، بتقول لك عدد الساعات ضرب 30 طرح عدد الدقائق ضرب 11 على 2، أجيب منها يا شباب الزاوية بين إيه؟ عقربية الساعة والدقيقة. طب الساعات عندك الساعة 7، يبقى 7 ضرب 30 طرح الدقيقة عندك بكام؟ 30 دقيقة، يعني نص 30 دقيقة في 11 على 2 يا جماعة. اختصر مع بعض الأول كده، دي مع دي فيها 15. يلا 7 في 30 بكام؟ 7 في 3 ب21 وحط الصفر. 15 في 11 يا جماعة حط الخمسة والواحد، اجمع 5 وواحد 6. اطرح من بعض يا جماعة دي كده هيديني كام؟ 5 وإيه؟ 10 ناقص 5 ب5. 5000 طبعا هنا بقى ده صفر، يبقى ده 4 يا جماعة. 45 إيه؟ الزاوية عندك 45 درجة. قارن بين 8 أس 3 ولا جذر 120,000. ده عبارة عن يا جماعة الرقم ده عبارة عن كام؟ عبارة عن جذر 100 ضرب 120. خلي بالك كده الصفر أصلا ده بس 100 ولا 120. طب جذر 100 ب10 و120 تقريبا ب 11، لأن 111 ب 11 121، يعني في الآخر تطلع كام؟ تطلع 110. طب هنا يا جماعة 8 ضرب 8 ضرب 8، 8 في 8 ب 64. 64 يا جماعة في 8 بكام؟ الأربعة في 8 ب 32، والستة 6 في 8 ب 48. 48 وكمان 3 بقى 1 و5، 512 يا جماعة، أكبر من 110. دي أكبر. السؤال التالي برضه رسم بياني، برضه بيطلب مني المتوسط ربح أحمد ومحمد وصالح عام 1419 يا جماعة أهو. دي كام؟ عندك هجمع بس كله 6000 و4000 و2000، يبقى يا جماعة كله 12000. اقسم على عددهم اللي هو 3 يدينا كام؟ يدينا 4000. حل ب 4000. السؤال ده مضمون في الامتحان إن شاء الله ما يروحش منك. في شكل أدناه قارن بين مساحة المثلث المظلل، مجموع مساحتين مثلثين يا جماعة إيه متطابقين اللي هم غير مظللين. طبعا في الحالة يا جماعة إذا عندك مربع أو عندك مستطيل مرسوم داخلهم مثلث بحيث لهم نفس القاعدة، مش يا جماعة قاعدة واحدة هي، ورأس المثلث عند الضلع المقابل، إذا المثلث يساوي نص مساحة الشكل. إذا ده لوحده قد إيه يا جماعة العرض؟ بس هنا بقول له متساويتان دي، هنا دي. إذا كان س أكبر من صفر وص أكبر من صفر يا جماعة، قارن بين س زائد ص. طالما قال أكبر من صفر بس يعني موجب، يعني وص برضه موجب يا جماعة. طب بس ما قاليش موجب طبيعي ولا صحيح ولا نسبي، ما قالش الكلام ده خالص. ما نفكرش في السؤال. هنا السؤال يا جماعة دال وأنت مطمن. حصل جمعهم ولا حصل ضربهم؟ ما نعرفش. ممكن مثلا نص وتلت هتجمعهم مع بعض، ولا نص ضرب تلت يا جماعة تختلف. طب 2 زائد 3 ولا 2 في 3 تختلف برضه يا جماعة. هنا مرة ده أكبر ومرة ده أكبر. عايز تجرب بنفسك جرب، تقول مثلا إيه نص زائد تلت يا جماعة أكبر ولا نص في تلت؟ طبعا دي 1 على 6. طب هنا ضرب التبادل يا جماعة، عندك رقم 6 وعندك فوق 5 على 6 يا جماعة. طبعا 5 أساس أكبر من 1، هنا في حاجة أكبر. طيب 2 زائد 3 ولا 2 في 3؟ هنا 5 وهنا 6، بقى في حاجة يا جماعة أكبر. اختلفت أهي. طالما اختلفت اختار ده. أنا بقول لك من البداية كده، طالما ما حددتلكش طبيعي ولا نسبي ولا صحيح، ده لو أنت مطمن. إلا بعض الحالات اللي فيها الإشارات اللي تكون معروفة. ما نسبة الأسلحة الغير تالفة يا شباب؟ التالفة قال لك هنا الأسلحة كلها 150، التالفة جزئيا 35، التالفة كليا 45 يا جماعة.
يبقى التلف بشكل عام فيها تلف بتساوي 80. 80 من كام كله؟ من 150 يا جماعة، يبقى لك 70 سليم. طب 70 دي نسبتها هحسبها ازاي؟ على الكل على 150 ضرب 100%. تمام كده؟ صفر مع صفر اقسم 100 على الخمسة وعلى الخمسة يعني فيها 3. تمام كده؟ ودي فيها 20. طب 20 في 7 بكام؟ هذا 140 على 3 يا جماعة، على 3. طبعا في المية هتبقى بعدين اقسم كده بشرة على 3 فيها 4 وباقي معانا 3 وباقي معانا 2. يبقى هنا 20 على 3 يا جماعة فيها 6. 46 اهي، صح كده؟ باقي معانا كام؟ وباقي 2 نحطها 2 هنا نحط لها صفر. على 3 يا جماعة ما ينفعش احط صفر، بقت هنا 6 بقى. اما اقربها اقرب حاجة ليها كام؟ 47. 47 طبعا في المية. يعبأ الجالون كل 3 دقائق 4 لتر، يعني يا جماعة كل 3 دقايق ينزل 4 لتر، يتملى يتحط فيه 4 لتر. تمام كده؟ إذا كان سعة الجالون هو فارغ 2000، كام نسبة ما يعبأه منه في إيه؟ في ساعتين. يعني يا جماعة أجيب اللي اتعبأ في ساعتين قد إيه وأقسمه على 2000 ضرب 100%، جبت النسبة كده. تمام كده؟ فالأول أهو قال لك 3 دقائق يعبأ 4 إيه؟ 4 لتر. طيب في ساعتين يا جماعة اللي هم كام دقيقة يعني؟ هي 120 دقيقة، يعبأ كام لتر؟ اعتبرها س. ضرب يا جماعة تبديل كده، يلا السين هتساوي 120 ضرب 4 على 3. طبعا دي مع دي فعل ايه؟ فعل 40. 4 في 4 ب 16 يا جماعة، يبقى س عندك بتساوي كام؟ 4 في 4 ب 16، حط الصفر. 160. طب 160 لتر في ساعتين. طب النسبة تساوي كام يا جماعة؟ تقول له 160 على 2000، طيب صفر مع صفر. عايز تكون 100 اقسم بس على 2 واقسم على 2 يدينا 8 على 100 يا جماعة، يعني 8%. إذا كان متوسط درجات طلاب فصل 85 وهناك طالب غائب، السؤال ده مكرر، وعندي عارض اختباره حصل على 30 درجة وأصبح متوسط درجات الطلاب فصل 80. تمام كده؟ طيب الفرق في المجموعة كان الفرق بين دولة قد إيه؟ 30 درجة ده في متوسط 30. يبقى أنا متوسط هو مجموع العدد، المجموع على عدد يساوي المتوسط. يعني المجموع يا جماعة هو مثلا هنجرب عندك العدد لو كان إيه، لو عدد 9 مثلا، أجرب مرة 9 ولما يزيد يبقى 10. لما كان 9 يا جماعة كان متوسط كام؟ كان 85. يبقى المجموع بيساوي كام يا شباب؟ المجموع هيساوي 9 ضرب 85. يلا يا جماعة 9 في 5 ب45 و9 في 8 ب72. 72 يا جماعة كان معانا كمان 4 يبقى 6 وإيه؟ و70. طب لما زاد لما واحد اللي غايب جه أصبحوا 10، أصبح كام متوسط 80، يبقى 800 يا جماعة. طب 800 فرق بين دي يا جماعة ده هيدينا كده مثلا 800 ناقص هيدينا 35 مش هيدينا 30. إذا ده الحل ما ينفعش. أجرب الحاجات التانية. أعتبر الفصل مع وجود واحد غايب 10، بقول له 10 ضرب 85 يا جماعة عشان أجيب العدد إيه؟ طلاب، هيديني 850. لما زاد واحد كمان بقت 11 والنسبة أصبحت 80. 8 في 11 ب 88، نحط الصفر نطرحهم من بعض يا جماعة كده بطرح عكسها هيدينا إيه؟ 30 يا جماعة، صح. يبقى عدد الطلاب الفصل بالكامل 11. ده بعد ما جه الشخص الغائب. إذا كانت 5 على 9 ناقص 3 على 72 بتساوي 37 على 60 يا جماعة، هنا طرحها المقام عادي جدا. 72 دي عايز أخليها 27 أو دي معاش 9 عايز أخليها 72. أعمل إيه؟ اضرب هنا فوق وتحت 8 في 8 يا جماعة، أصبحت كده 40 على 72 ناقص 3 على 72 بتساوي 37 على س. طيب نحل 72 يا جماعة، هما 40 ناقص 3 عندك بكام؟ 37 يا جماعة، هتساوي س 37 برضو على س. البسط والبسط يبقى المقام يساوي المقام، س بتساوي 2 وإيه؟ و70. دي أحد الطرق يا جماعة، حل كتير. ما أكبر قطاع مبيعنا يا شباب؟ طلعت عندك قطاع مجهول لازم أحسبه الأول بدرجة، لازم أحسب كل درجة بكام؟ هنجمع كله وأطرح من 360. أنا مثلا عندك 50 و80 130 130 وكمان 30 يا جماعة، يبقى ده 160 وكمان
60 هذا 2 200 وإيه 220 اطرحها من 360 يا شباب هيدينا كده على 40 140 يا جماعة العدد 140 درجة أكبر حاجة الأخر هي أكبر إيه درجات. إذا وزعت مكافأة 600,000 ريال على موظفين الشركة الأولى اللي يا جماعة الأولى رقم واحد أهي، كم نصيب الموظف الواحد؟ عندي كم موظف؟ عندي 100 يبقى هقسم الرقم ده كله على 100 يا جماعة طير صفرين مع صفرين فنصيب الواحد بس بيساوي 6000 ريال 6000. في اختبار مكون من 80 سؤال، سؤال جميل جدا ده يا شباب، أجاب ماجد بشكل صحيح في أول 60 سؤال بنسبة 75%، مع نسبة الإجابات الصحيحة في باقي الاختبار بتكون نسبته في الاختبار كله 80% يا جماعة. تمام، عايز إجابة تكون في الآخر يا جماعة النسبة الآخر 80%. من كام سؤال كله؟ من 80. طب ناخدها كده واحدة واحدة. هو جاوب 60 سؤال، نسبة نجاحه كام؟ 75%. أحسبها شوف ده يا جماعة جاوب كام سؤال هنا؟ كام سؤال جاوبه؟ أحسب 75% يعني على 100 من ال60 طيرنا صفر مع صفر على 5 فيها 15 على 5 فيها إيه؟ 2 6 على 2 فيها كام؟ 3 يعني 5 في 5 45 دقيقة سؤال يا جماعة. يبقى عندي كده 45 سؤال اتجاوبوا صح من 60 سؤال. طيب لسه كام سؤال؟ لسه 20 سؤال. كم واحد فيهم صح يا جماعة عشان تكون نسبة 80%؟ طيب عشان يكون عندي نسبة 80% يا جماعة أقول له 80 ضرب 80 على 100. ده أنا عايز يكون نسبة كله من إجمالي. صفرين مع صفرين يا جماعة يساوي كام؟ 64. يبقى لازم أجاوب على 64 سؤال بشكل كامل كله يا شباب، كل 64. اطرح لي بقى هنا 64 ناقص 45 يا جماعة عشان أجيب الباقي الأسئلة الصح المطلوبة كام؟ هيديني هنا 19 سؤال. طب بقى عندي أصلا كام سؤال؟ 20. ما هو 80 ناقص 60 ب 20. يبقى أجيب النسبة 19 من ال 20 هتساوي كام يا جماعة؟ اضرب هنا في 5 وهنا في 5 هتساوي 95 على 100. يبقى لازم يحل يا جماعة بنسبة 95. 96 طالب يريدون ركوب حافلة، كانت الحافلة تستوعب 22 طالب يا جماعة. 22 مثلا في 2 ب 4 وإيه؟ 44. طب 22 في 4 يا جماعة، 22 في 4 هيديني 88 بس كله 96 يا جماعة. باقي لك قد إيه كده؟ باقي عندك كده ده 8 أشخاص. تمام كده؟ يبقى كده 4 حافلات 8 يركبوا حافلة كمان يبقى 5 حافلات هتلاقيها. 5 يركبوا إيه؟ 8 يركبوا في الحفلة الأخيرة يبقى 5. شكل المجاور أول كلمة س. أخدنا يا جماعة قبل كده لو عندك مثلث مقاوم الزاوية في ضلعين متطابقين، عندك زي ده كده مثلا أهو متطابقين يا جماعة دول زي لو دي 5 ودي 5 يبقى ده 5 جذر 2. طب دي جذر س ولا جذر س يا جماعة؟ يبقى ده جذر س جذر 2. أساوي بس دي بدي، يعني هقول له كده لما دي كلها بتساوي كام؟ 4. تمام كده؟ طب ربع كده الطرفين، ربع لي هنا وربع هنا يا جماعة. التربيع راح مع الجذور يبقى عندك س في 2 بس ب 2 س بتساوي 16. اقسم على الطرفين على 2 س هتساوي 8. س بتساوي 8. أعتقد الفكرة واضحة. الأعداد من 50 ل 58 قارن بين يا جماعة متوسط الأعداد الفردية متوسط أعدادنا هي الزوجية. نحسبها كده واحدة واحدة. الأعداد الفردية اللي هي مين؟ الفردية اللي هي عندك 51 زائد 53 زائد 55 معلش زائد 57 ده الفردي. أقسم كله على كام؟ أقسم كل ده على عددهم اللي هم 4. طيب عندي كام 50؟ 4 ب 200 زائد كمان الفكة اللي عندنا 7 و5 12 12 و3 أدي عندك 15 16 يعني 216 يا جماعة. اقسمها كلها على كام؟ على 4. واحدة عشان 4 فيها الخمسة وباقي معانا 1 بقى 16 على 4 فيها 4 يا جماعة 54. يبقى الفرد عندي أهو ب 54. طب نحسب كده يا جماعة الفرد قلنا خلاص 54. نحسب الزوجة كده يا شباب. الزوجة على كده هو 50 و52 و54 و56 و58. أقسم على كام؟ أقسم على 5. 1 2 3 4 5 هنا زادوا. تمام كده؟ طب كام 50 يا جماعة عندك؟ 5 في 5 ب 25 250. طب والأعداد الفردية للآحاد 8 و6 14 14 و4 كمان يبقى 18 18 و2
20. يعني 20 يا جماعة زائد دي ادينا 200 وكام؟ 270. اقسم كله على 5. يلا 27 على 5 فات 5 وبقى معانا 2 بقت 20 على 5 فات 4. برضه يا جماعة 54 هي متساويتان. اختار ايه؟ ج. تسابق سعد وأحمد في مضمار دائري طوله 420 متر. سعد بسرعة 7 متر في الثانية وأحمد بسرعة 5 متر في الثانية. إذا دار سعد دورتين ما فرق المسافة بينه وبين أحمد؟ يا جماعة هو لفتين يعني كام؟ اللفة الواحدة ب 420 يبقى اللفتين بكام؟ ب 840 متر. تمام كده؟ لو قسمت المسافة دي يا جماعة على السرعة اللي هي 7 هجيب الزمن اللي لف فيه دورتين كاملين. لف فيها أحمد سعد دورتين كاملين يا جماعة. حتى كده أقسم معايا كده. يلا 8 على 7 فيها الواحد وباقي واحد. 14 على 7 فيها الاثنين وحط صفر. يعني يا جماعة خلصت الكلام. سعد لف لفتين في 120 ثانية. تمام كده؟ طب تخيل 120 ثانية دول يا جماعة أحمد مشى قد إيه؟ خد الزمن ده اضربه في سرعته تجيب ايه المسافة اللي مشاها يا جماعة. أقول له 120 ضرب عندك كام؟ 5 هيديني 600. ال 100 في 5 في 500 و20 في 500 كمان 600 يا جماعة. 600 اطرحها من المسافة كلها اللي هي 840 هيديني 200 وإيه؟ 240. دي الفرق بين المسافة بين الاتنين. إذا كان 4 أس س زائد 2 بتساوي 2 ص في 4 أس ممكن أقسم يا جماعة على الطرفين ده هم اللي هي السؤال. هتسمي ده ص اقسم كده على 4 أس ص زائد 2 على دي يعني نقسمها على الطرفين يا جماعة. عايز تروح مع دي خلاص. حاول نخف المسألة شوية. أساس زائد أساس اطرح الأسس يبقى س زائد 2 ناقص ص ناقص 2. طبعا 2 تروح مع 2 يا جماعة. يبقى عندك 4 أس س ناقص ص هتساوي 2 أس كام؟ ص. لازم أخلي الأساس زي الأساس. الأربعة دي عبارة عن كام؟ 2 أس 2. يبقى 2 أس 2 اضرب 2 في س ب 2 س ناقص 2 إيه؟ ص هتساوي 2 أس كام يا جماعة؟ ص. الأساس بيساوي الأساس يا جماعة. يبقى الأس يساوي الأس. يبقى 2 س ناقص 2 ص بتساوي ص. وادي الطرف التاني بإشارة سالب إشارة موجب معلش. يبقى الاتنين س بس بتساوي 3 ص. أنا عايز س لحالها اقسم على 2 اقسم على 2 يبقى 3 على 2 إيه؟ ص. 3 على 2 ص. طرق الحل كتيرة. حل بالأنسب ليك أنت مش شرط تلتزم بطريقة معينة. أي مما يلي يمكن أن يكون حاصل ضرب مكعبي عددين متساويين يا جماعة. يعني إيه مكعب عدد يا جماعة؟ مثلا عدد الواحد 2 3 4 5. لو قلت الكلام ده حتى 5 أكبر حاجة عندي 125 هي إيه؟ مكعب الخمسة يا جماعة. 5 في 5 في 5 و4 في 4 في 4 ب 64. 3 في نفسها 3 مرات 27. 2 في نفسها مرات بكام؟ ب8. دي بواحد. تمام كده؟ طبعا برضو الصفر في صفر في صفر بصفر. تمام كده يا جماعة؟ طيب أجمع إيه دي المكعبات يا جماعة؟ اجمع لي مكعبين من دول يطلع في الآخر كام؟ حاسس ضربهم يدينا صفر. اضرب مكعب في واحد يديك صفر يا جماعة. أيما يأتي يكون حاسس ضرب مكعبين عددين متساويين. طبعا لو قلنا صفر في واحد بصفر موجود. طب 1 في 8 هل ب 8 موجودة هنا 8؟ لا. طب 8 في 27 موجودة؟ لا. دي في دي لا. كل يا جماعة مش موجودة. المحل عندك دي صفر في كام؟ صفر ضرب واحد بصفر. ده مكعب وده مكعب. قارن بين جذر 100 زائد 9 و10 زائد 3 يا جماعة. هنا وأنت مطمن ربع الطرفين تخلص من الجذر. لما ربع ده يا جماعة بقت 109. 109. طب دي أصبحت كام ربعتها؟ طبعا 10 زائد 3 كام؟ 13. 13 تربيع ب 109 وإيه؟ 169. طبعا الطرف الثاني أكبر. اختار بقى. مستطيل مقسم إلى مربعين يا جماعة. قارن بين س وص. لما أقسم مربع كده يا جماعة هنا القطر أهو. إذا الزاوية دي 45 والزاوية دي 45. تمام كده؟ طيب بالنسبة لدي الزاوية دي كلها كده 45. إذا دي يا جماعة أقل من 45. دي أقل. إذا دي كمان أقل من 45. ليه بتساوي 45 يا جماعة؟ دي بتساوي دي. دي بتساوي دي بالتبادل التوازي. ده يوازي ده. يبقى الزاوية دي يا جماعة بتساوي الزاوية دي. التبادل الداخلي. طب دي أقل من 45 يبقى دي كمان أقل من 45. يبقى صاد أكبر. إذا كان س بتساوي ص ما قيمة 5 على 3 لكل أس على ص يا جماعة؟
قلنا دي س تساوي ص يعني بتساوي صفر هنا، أي حاجة أس صفر بتساوي واحد، أي حاجة أس صفر يساوي واحد. أوجد قيمة س. طيب طالما ده يا جماعة قطر، إذا ده كله على بعضه بمية وإيه؟ 180 صح كده؟ يبقى 4 س زائد س يبقى 5 س ب180. أما أقسم الطرفين على 5 وعلى 5، 13 على 5 فيها 3 وباقي 3، 30 على 5 فيها كام؟ فيها 6، تبقى الحل ب 36. ما حدثت نقطة ألف يا شباب. لاحظ عندك هنا دي النقطة ده أهي، واحد وصفر، يعني المسافة دي يا جماعة واحد، المسافة دي كده واحد، هنا 5 وصفر. طيب المسافة دي كام؟ القطر يا جماعة ده كله كام؟ اطرح 5 ناقص واحد بأربعة، إذا دي 2 وده 2، يعني من الآخر من نص القطر ده كمان ده بقى يا جماعة ب2. أنا عايز أجيب الحاجة النقطة دي ألف. المسافة دي كلها كام يا شباب؟ دي كلها كده، دي 2 وواحد كمان 3، دي كلها كده 3 يا جماعة، وارتفاع 2 بحد 3 و2، حل عن 3 و2. إذا كان المسافة من س إلى ص بتساوي 12، المسافات كلها إيه؟ متساوية. طيب يعني دي كل واحدة فيهم بكام؟ 12 على 1 2 3 4 اقسم 12 على 4 كل واحدة فيها 3 3 3 3 كله صح؟ تلاتات كله تلاتات. قارن بين 3 ولا س لام؟ س لام يا جماعة 3 برضه، ده ساويت أنا أقول له جيم. إذا كان س بيساوي 3 يا جماعة، أي العبارات التالية لها قيمة مختلفة. أعوض كله، 3 تربيع ب9 في 4 36 ناقص 2 ب32. طب التاني يا جماعة 10 في 33 و2 برضه 30، 7 في 3 ب21، 21 و11 32، إذا دي مختلفة. 3 9 يا جماعة في 2 ب18، أختار دي. من الأرقام 1 3 7 4 يمكن تكوين أكبر عدد من 1000، أكبر من 1000 عدد أكبر من 1000 يعني يا جماعة بدون تكرار، وتم ترتيبهم تصاعديا يا جماعة. ما الفرق بين عددين على جانبي العدد 1437 يا جماعة؟ الفرق بينهم يعني الفرق أطرحهم من بعض، الرقم اللي قبله والرقم اللي بعده يا جماعة حسب الترتيب، غير في الأرقام دي غير فيها، أجيب الترتيب الأصغر من ده مين على المفرد والأكبر من ده مين، أطرحهم من بعض. طب نجيب اللي قبله زي شباب، قال لي 1437، اللي قبله يبقى كام؟ لازم يكون 1374. خلي بالك أقرب رقم للرقم ده. طيب اللي بعده يا شباب يبقى 1400، أخلي بدل دي 73. تمام كده، اطرح ده يا جماعة ناقص 1300 كام؟ 74. اطرح كده 19 ناقص 4 عندك ب9، يبقى 16 ناقص ايه؟ 16 ناقص 7 برضه 9 يا جماعة، طبعا مع بعض يبقى الفرق 99. القيمة الأولى مساحة مربع طول ضلعه 3، مربع طول ضلعه 3 يا جماعة، هتساوي 3 9. مساحة مثلث طبق الأضلاع طول ضلعه 4، لو عندك مثلث يا جماعة طبق الأضلاع ركز معايا كده، كل ضلع فيهم بأربعة 4 4 4، القاعدة عندك ب4، أنزل كده أهو عمود، طبعا دي بقت 2. دي كام يا جماعة؟ دي من فيثاغورس، ربع دي ب16، ربع الاتنين ب4 يا جماعة وتروحهم من بعض، تروح صح تروح ب4 برضه. جذر كام؟ جذر 12 يا جماعة اللي هي 4 في 3، اللي هي 4 في 3، يطلع بره جذر دي بكام؟ ب2، يبقى 2 جذر 3 يا جماعة، اللي هي دي كده ب2 جذر 3. فالمساحة بتساوي ايه؟ نص القاعدة في ارتفاع، يبقى نص القاعدة كلها ب4، ارتفاع 2 جذر 3 يا جماعة، 2 مع النص راحوا، يبقى عندك المساحة بكام؟ ب4 جذر 3، وهنا كانت 9، هي أولى أكبر، أولى أكبر. قارن بين يا شباب 1 أس 3 27، طبعا دي ب27 يروح مع بعضها يدينا 1، وهنا يا جماعة دي ب9 هتقسم ب9 تروح مع 9 يدينا 1 برضه، يبقى دي. ما أكبر معدل نمو في الفترة من 28 ل 32 يا شباب؟ أكبر معدل نمو عندك 28 أهو. طبعا النمو الأكبر هو أكثر انحدارا، يعني انحدارا هتلاقي المسافة ده أكبر حاجة اللي عندي كام؟ يعني اللي هي عن من 100، عندي 100 يا جماعة، أختار 100.
بيقول لي 10 س بتساوي 110 زائد 10100 يا جماعة. قيمة س بكام؟ أنا ممكن أقسم كله على 10، أطير الصفر مع صفر مع صفر ونجمع س هتساوي كام؟ عندك هنا ده 1010 وده 110. 1100 أدي 1000 يا جماعة و100 كمان. تمام كده؟ يعني لما تيجي تجمع واحد وصفر ده واحد، طب صفر وواحد ده واحد يا جماعة، برضه واحد واحد أهو. 100 وكام؟ 1111. 1111. سؤال يعني جمع بسيط جدا. خش. سؤال برضه متوسط. هنعمل ايه متوسط يا جماعة؟ والمتوسط الثلاث أعوام الأخيرة اللي هي دي ودي يا جماعة. اجمع كله واسم على كام؟ واسم على 360. طبعا عندك 315 زائد 266 زائد 256 واقسم كله على كام؟ عددهم يا جماعة 3. اجمع واحدة واحدة. 5 و6 11، 11 و6 كمان 17. يبقى هنا 2 8 8 و5 يا جماعة 13. بقى دي كده 4 6 8. 837 على كام؟ على 3 يا جماعة. يلا 8 على 3 فيها الاتنين وباقي معانا 2. بقت 23 يا جماعة على 3 دي فيها السبعة، باقي معانا 2. 27 على 3 فيها 9، يبقى 279. سؤال المتوسط يا جماعة ده ما يروحش لنا في الامتحان. سؤال سهل وجميل، حاول ايه تحله صح. مع فهد 1800 ريال من فئة 500 و200. إذا كان عدد الأوراق كلها 6، كم ورقة من فئة 200؟ هنجرب 4. طب 4 في 200 بكام؟ ب 800. باقي معانا كم ورقة؟ ورقتين من 500 يا جماعة اللي هي ب1000. نجمع يدينا 1800. إجابة صح. يبقى الحل في السؤال ده بالتجريب. طالب أعار أصدقائه 6 كتب وقام باستعارة 4. الخلاصة كام يعني؟ الخلاصة إن هو خسر 2 أو له بره كتابين. تمام كده؟ له بره كتابين. طيب أصبح معه 28 يا جماعة و2 بره كمان، فكله 30. طب لك سؤال كام عدد الكتب التي كانت معه؟ حل كده. والسلام عليكم.